من اغرب الاشياء اللي شفتها في حياتي. شايفين الزحمه على الحجر هذا ليش؟ انا اقول لكم ليش. يعتقد الكثير انه علاج للشخير، عباره عن بخار مياه كبريتيه. لما تحط راسك تمتلئ الرايه عندك بمياه كبريتيه وتحس في وجهك زي المساج. تبدا بحرقه بسيطه وبعدين تتعود عليه. كثير الحين صاروا يقصدوه قصد انه يعالج الشخير. هذا الشيء مش اكيد طبعا، ولكن ايش نصاحبك اللي عنده شخير. اما هذا المكان المياه البارده هذه يعتقد كمان انه علاج لتشققات الاقدام، فيجوها ناس كثير يحطوا رجلهم في هذا المكان. عباره عن مياه كبريتيه برضه. اما في هذا المكان مياه كبريتيه الناس تشربها، يعتقد برضه انها علاج الام المعده ومشاكل الجهاز الهضمي. طبعا انت لازم تجي اكثر من مره على كلامهم انه لمده اسبوع تشرب منه عشان تحس بالفرق. ويجوها في الاغلب كبار السن. اذا كان الكلام هذا كله صح، فالمكان هذا عباره عن مستشفى كامل طبيعي.